بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم مشاهدين نجمة في الصحراء، مرحبا بكم. مرحبا بكم اليوم نهار جديد وفيديو جديد، ونتمنى من عند الله هذا الفيديو يجبركم بخير وعلى خير وباش ما تمنيتوا. مرحبا بالقدام ومرحبا بالجداد، والله يحفظكم الناس الزينين ديالكم نجمة. مرحبتي بكم ان شاء الله. اليوم بغيتكم تجوا معايا ان شاء الله. غادي عندي واحد الكوموند هنا ديال الدروه بالاعشاب ديال واحد السيده فيها الصدر، كيضرها الصدر، وقلت نتشاركها معكم. عندي انا في القناه، ولكن هذه زايدين شي عشوب ثانيين وقلت نتشاركها معكم، حتى الانسان اللي بغى يديرها ولا شي حاجه يهزها من القناه ويديرها. راه باينه. عندي هنا الدروه، راه نص كيلو ديال الدروه، دروه البل. ها هي. هاد راه نقطعها قطع صغير وندوبها ملي نبغي سميتو ان شاء الله نتلاقى معكم. وعندي التمر ديال السكري هو اللي باش كنخدم وباش كنصايب الدروه. ها هو هاد التمر ديال السكري كيدوب مع الدروه، كيعجبني انا مع الدواء، هو زوين. عندي هنا نص كيلو ديال الدروه، غادي ندير معاه نص كيلو ديال التمر. ها هما هادو دابا باينين. هاد الدروه نقطعها قطع صغير وندوبها على نار مهيله، والتمر يتقطع حتى هو تقطع صغير ويذوب في الدروه مع الدواء. ودابا ان شاء الله غادي نجو للعشاب، نحيدو دابا عنا هاد الدروه هي والتمر باش نتشارك معكم العشاب ان شاء الله. بسم الله. عندي هنا شويه الزعتر، تقريبا معلقه صغيره. هذه زريعه البصله، هذه تسرغيمت. كاين اللي كيقول تسرغيمت، كاين اللي يقول تسرغيمت، حنا نقولوا تسرغيمت. وكاين اللي يقول سرغينه. راه فيها جوج اشكال باش ما تمشوا غالطين. كاين واحد الشكل رقيق وعوج بحال هكا عوج، هذاك كيدار غير في البخور وفي بحال اللي يديروا في الماء ويدوش به على حساب الحساسيه وكلشي. ولكن هذا ديال الماكله، هذا اللي كتشوفوا العودان ديالو دابا هكا. الله يخليكم. هذه هي تسرغيمت. غير قبلوا على منكم نجمع تصويرها. هذه هي تسرغيمت ديال الماكله. هذه راه مزيانه في البرد ديال الصدر ومزيانه في الحساسيه. هي كيما ديك الاخرى كيدوش بها بنادم مع مرود، حتى هذه راه زوينه للماكله. هذه ديال الماكله. ها هي شوفوها مزيان. الله يخليكم. ها هي. هذا هو الشكل ديالها. كنديروا منها واحد القدر. كنديروا معلقه ديال هذه سميتها معلقه كبيره ديال الخزامه. ها هي الخزامه الزرقاء، معلقه كبيره. شي كاميرا غادي نحطو قدامكم هنا على حقاش مازال تابعتو التنقيه. هذا كاين اللي كيقول ليه بوغلام وكاين اللي كيقول لها قرينجدي. هذا زوين في البرود. ها هو حتى هو كنديروا من دوك 4 العودان. شي 7 الحبات ديال القرنفل، جوج عودان ديال السكجبير، معلقه كبيره ديال الحلحال. ما عرفتش كيقول له السميه ديالها الاخرى. هذه عشبه موف، هي بحال الخزامه ولكن ماشي خزامه. هذا كنقولوا حنا الحلحال. ها هو معلقه كبيره ديال الحلحال. ومعلقه كبيره ديال السركنه. هذه الشكل ديالها بحال الزعتر وهي رقيقه، كنعطوها حنا للدراري الصغار. معلقه كبيره ديال السركنه.
ومعلقه كبيره ديال الصانوج، غادي نجيب هاد العشبه هادي باش تبان لكم. هي راه دايره بحال تسرغيمت، بحال سرغينه، ولكن هي راه مي تسرغيمت. هادي شفتوا هادي كيقولها تقنديشت، هادي كتدار مع الدروه للصدر، ولا الانسان اللي كيدخن ولا شي حاجه راه زوينه. عندك هاد التقنديشت وعندك هاد تسرغيمت ديال الماكله، راه زوينين في الدروه. ها هي هادي راه غاليه، من هادوك 4 العودان ولا 5. عويدات ديال القرفه على حساب اللي كتعجبو القرفه يكثرها، واللي ما كتعجبو يدير فيها القياس. عندك النجيمه حتى هي 2 معالق كبار. النجيمه راه زوينه، هذه باديانه راه زوينه. ها هي معلقه كبيره ديال الجنجلان، معلقه صغيره ديال الحلبه، هذا بيض اللبويه اللي يبغيه يدير، ولكن خصو يكون يعني حاجه موثوقه. ها هما 3. مازال ليا 3 د الحاجات، راه نتلاقى معكم ان شاء الله. رجعت لكم دابا 2 عويدات ديال خدلجان، هما وعندنا كاع الحاجه المهمه وهي اللي مزيانه كاع بزاف، هي هذا القسط الهندي. ها هو هذا الطحن هز منه معلقه كبيره. القسط الهندي راه زوين، هو في كل شيء زوين، في الحساسيه زوين، في البروده ديال الصدر. هادو كلشي هاد المسائل دابا. هاد العودان هادو غادي نسخنهم وندقهم في المهراز، وعاد نلحهم في الماكينه يطحنوا. وهاد الشيء الثاني الرقيق نهم وندقهم في المهراز، وعاد نلحهم في الماكينه يطحنوا. وهاد الشيء الثاني الرقيق راه غادي غنقيه صافي ونطحنوا، وملي نطحنوا وندوب الشحمه ونقطع التمر ونبغي نخلط الوصفه ان شاء الله. راني نتلاقى مع وليداتي، وتابعوا مع امكم نجمه. هاني رجعت لكم باش نكمل لكم الطريقه ديال الدروه. واخا تعطلت شي ايامات غالبيه عندي الخدمه، داكشي باش ما ساليت. ندير لكم الطريقه الاخرانيه. هي الدروه ديالنا دابت يعني على حقها وطريقها. بسم الله. ما درتش الصفايه، سمحوا لي ضيق الوقت. غادي يبقى هذا الفيديو هنا، ما غاديش نكملو، عندي الخدمه في الدار. غنتشارك معكم نيت ان شاء الله. واش غادي نسير لكم مع الوقت. الحمد لله دابا درنا الدروه. صفوها نتوما باش تصفاي، ولا غير هادو خصهم يتحيدوا منها. ندير واحد القياس ديال 2 كيسان كبار ديال الدروه. ها هما، لقاش انا درت نص كيلو ديال الدروه. هذا عندنا هنا العشوب، ها هما يا شفتهم كلشي مخلطين، دوك اللي وريتكم ومطحونين. ندير لهم هكا بحال الشكل ديال الدوابه. راه دوك اللي كيدوبوا الزبده راه كيعرفوا.
فاش قلت لكم انا راه العشوب ما غاديش نسخنهم، ما غادي نقليهم، راهم غادي يطيبوا هنا في هذا الدروه. هذيك 5 دقائق صافي. ها هو التمر مقطع، التمر ديال السكري ها هو. نخلي العافيه منقوسه شويه باش يذوب ليا هذا التمر، غير واحد شويه صافي. من ما يسخن التمر هو غادي يذوب. ياك شفتوه بحالاش. تسناوني نجيب لكم واحد عندي قديم نوريه لكم. ها هو خلينا هذيك 5 دقائق على نار مهيله. ها هو وكنطفوا ليه. ها هو نطفوا ليه وكنغطوه، نطفوا ليه وكنغطوه، كنخليو ديك 4 ايام ولا 5. ما نطلوش عليه، غنمكن عليه بشي ليكه ولا شي حاجه. ها هو شفتوا باقي عندي شويه هنا. ها هو شفتوا بحالاش. انا كنجبد شويه الا قدرت. شفتوا بحالاش داير. ها هي الدروه والتمر والعشاب، ها هما. ها هي ملي كتجمد راه كتكون بحال هكا. راه زوينه. الدراري الصغار كلشي من 5 سنين الفوق يوكلها. الناس الكبار اللي عندهم مشكل ديال التدخين، اللي مفتوح ليه هكا نقول حنا مفتوح ليه الصدر، ضربوا البرد في الصدر، هذا الدروه هذه راه كتخرج العجب من الصدر ديال البنادم اللي كيكون مريض. ونبغيكم ديروها، غير تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. الله يحفظكم وينجيكم. اللي بغي منجمه يدير ليها لايك ويبارطاجي لها الفيديو ويتفرج الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعم الفائده. الله يحفظكم وينجيكم، والله يلقيني معكم في ساعه الخير. وتابعوا مع امكم نجمه.